بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم بدر الدين. في هذا الفيديو احنا نلعب لعبه Yet Another Zombie Survivor، الحلقة الثالثه. عجبوكم الحلقات اللي فاتوا، فلازم ندير لكم تكمله تاع اللعبة تاعنا هذه اللي عجبتكم. باذن الله حنكملوا فيها حتى نكملوها ونختموها باذن الله تعالى. وصلنا level 40. اللعبة شوفوا هاي تبان اسطورية بمعنى الكلمه. كانوا عندنا some upgrades، درناهم upgrades، درناهم واقيلا كاع كلش max max max. المهم حنديروا start، وفتحت عندنا هذه الشخصية حنسيوها ان شاء الله باذن الله. وزدت فتحتنا هذا ال map. Bon، ال map هذا سيناه شوية ومن بعد خليناها الحلقة الجاية ان شاء الله. Bon، عندنا هذه وهذه ما بيش واش هي، choose badge، الله اعلم. حنسي نلعبوا دوكا بهذه الشخصية ان شاء الله برك تكون شخصية اسطوريه. بسم الله الرحمن الرحيم. وتبدلوا حتى les zombies، شوف كيفاش ولات يا جماعة. ايه ولات كاع حاجة واحدة اخرى عليك. او عنده سهم، على بالك هذو انتبهت باللي عندها سهم، تسمى حنعانيو معاها bien مليح ماشي غير شوية. في ساعة عطينا bon، عندنا arrow rain، حينطر، حخليها تمطر سهوم، فهمتوا؟ انا جاب لي ربي هذه خير مليحة تاع تمطر سهوم. اوه مليح، عجبتني مليحه، ça sent bien، والله غير ça sent bien. عندنا السهم تاعنا نحبوا شغل يخترق باه تولي تروح الضربة للزوجه. Bon، حنسيو هذه ال bow نطوروه شوية وهذا يعطينا دراهم، لا غير مليح. ابابا بدا الغاشي، بدا الغاشي، بدا الغاشي. ابالكم مازال ما درنا حتى حاجة ومازال ما جبنا صاحبنا هذاك. اوه مليح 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 مليح. Bon، هذه bear trap تولي على عندي اسمك كيفاش وحده تدير respawn. اوه منين نتوما؟ منين جيتوا؟ بالعقل الرادار ما فيه حتى بنادم لحد الان، حاجة ما هي باينة. اوه بالعقل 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 عليا. اصبر اصبر اصبر، نديو هذه تولي شغل تسبامي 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 الضربات. انا نشوف باللي لازم نطوروا ال bow تاعنا parce que نسحقوه bien، parce que نشوف باللي ما كان حتى بنادم راهو معانا. انا حاس روحي انا برك يا جدك. وين راه الرادار؟ ما في يعطينا او عطانا هذه. اوه واش الحاجة هذه؟ والله غير sérieux هذه جديدة هذه، ما على بالناش بها بلي يخرجونا من تحت الارض يا جدك. لقينا، اوه لقينا واحد، لقينا واحد، لقينا واحد، لقينا واحد، لقينا واحد، لقينا واحد، لقينا واحد. هذه multi shot مليحه، تولي تضرب على ثلاثة على اربعة على ضربه، مليحة هذه ثاني، ça sent bien تانيت. كاين واحد البنادم هنا اللي حابو، اصبر تيري تيري في هذا المخلوق هذا. وين يا جدك؟ Jurassic Park يا جدك. اوه اصبر ندو هذه تولي تيري في ساعة تيري. اصبر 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 اصبر، بالعقل بالعقل. تحشر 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 تحشر. لا مانيش حاب نتحشر، non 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 non. اصبر اصبر اصبر، بالعقل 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 عليا. اصبر نهربوا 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 شوية من هاد الغار. اصبر نديروا لهم وجعتني. اوه راهم يخرجوا وهذو جدد، بالكم c'est la première fois. وين راه ذا صاحبنا هذا؟ دوك مازال ما شفتوه او بعيد عبال. شوفوا وين راه، شغل مسامي الجماعة يا زيد تاع زعما مكاش كي اي problème. والله غير لا رحت. جيبوا جيبوا نجيبوا. شوفوا حنديو tank، اروح tank حبيبي. فيسع فيسع فيها، تيري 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 تيري، ما تخلينيش نضربوا. هم باينة باللي لا البومبا تاعنا هذه هي اللي تعاوننا. اصبروا اصبروا، هذا الحاجة اللي تخرج من الارض هي مقلقتني مليح. الحمد لله الدم، parce que الدم راه عندنا ناقص. تيري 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 تيري، دوك يبداو يضربوا فينا. عبالكم دوك ما نجيو نربحوا bien. اصبر ندير الدم، معليش معليش معليش، حنريسكيو على جال الدم، الله غالب. Bon، عندنا هذه ثاني ندوها. عبالكم راح نجيو نولو ماستريزيو الحالة حتى نعياو. هذه تولي تدور علينا هكذا كمان باش تعاوننا شوية، تضرب لنا شوية الغاشي. هذه ما فهمتش هي الفايدة تاعها اللي نديها هذه، والله ما على بالي واش هي السبه واش هي الفايدة. اصبر نديو هذا، ندو الحالة شوية باش نطورو باش نطورو الاخر الوسمو تاعنا. هم bear trap هذه ماهيش متطورة عندنا، طوروها شوية. اصبر ندو هذا الاخر، ندو هذا الصندوق، حتى الصندوق. اوه اصبر ندو الصندوق الصندوق الصندوق. ضربنا، عبالكم حاسوب اللي ضربنا. Bon، قال لك receive cash from، لا لا، time power duration، لا لا. شنو هذه؟ 9 inch nails endure status lasts twice as long. هذه ندوها وخلاص، حاجة ما تفيد. عبالكم واحدة فيهم ما عندها فايدة. هم arrow rains هذا نسحقوه ان شاء الله بركي. ايوه اي والله. Bon، اذا زعما لحقنا للدم حنسيرفيفي وشوية، بصح ما سيرفيفينا ما والو. Bon، هذه شوية ناقصه، ما عجبتنيش. عبالكم شكون هو المليح فيهم؟ Déjà هي ماهيش متطورة. عبالكم هذا عنده level 27، باينة باللي ترى باينه. صح اصبر، لازم نبدلوا شخصيه. لا لا، بدل عليا الشخصيه، اصبر اصبر اصبر. Bon، نروح نشوفوا شوية upgrades اش عندنا. هذا ال tank ما باليش شحال نابجريدو فيه. ابجريدو هادي زعما، والله هادي وشنو؟ touch badge. روح ابجريدي هذه، وهذا نابجريدي له هذا وهذا. بقات واحدة، لا لا، بقات واحدة برك، ما هذا ما تزيد. المهم نروحو نديرو start. عندو صاحبنا هذا هو اللي رانا ان شاء الله نتكلو عليه هذه المرة. No، عندنا pistol، عنده pistol apparemment، شي apparemment عنده pistol. هذا au moins يقدر يفيدنا شوية، au moins يطلع عنا شوية، حتى راهم شوية واعرين، ماشي شوية، بزاف واعرين. Mais bon، حنا نديرو ال possible تاعنا باش نكملو le plus vite possible. Bon، واش حنديو؟ Grenade. ال grenade باينه، بين ال grenade اللي راح تفيد دايما. يعطيكم الصحة، اي والله. المهم هذا هو راح نعتمدوا عليه طول السلسلة تاع اللعبة هذه، parce que apparemment هو ال meilleur فيهم. حتى ولي نشوف فيه شوية بدا يتمسخر. نطوروا ال grenade، باينة grenade هي اللي راح تفيدنا، هي حتى تنفعنا، ما كاش حاجة تنفعنا من غير grenade، راكم فاهمين. Grenade، نصبر، هذيك كيفاش حيتعامل معاها؟ هذه تجري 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 تجري، وزيد تعطيك هذيك تاع stun تخليك شغل تحصل شويه. او دراهم، grenade باين، انا upgrade ال grenade ال maximum حتى يظهر لنا كاش واحد في الرادار نروحو نعاونوه. اي والله، وقال لك هذه دومينو، تولي انت هو ال meilleur في ال grenade. في ال grenade ما عندهاش problème معاك. وش كيفاه؟ هذه هي اللعبة تاع الصح، كيما تولي تفهم اللعبه. وش يقول لك؟ هذه باينة باينة باللي هذه وقيله على حسابها شغل، ولي ما عندكش وقيل باش تنتظر زعما باش دير الوسمو باش تشارجي تولي انتيك. ضربني والله ما فهمتش. هو صاحبي، هو صاحبي، هو صاحبي، اعطيني اعطيني اعطيني. ضربني والله شاب ما ضربنيش. انتو هذا ايش در؟ طولنا احنا نجريو باش جينا الدم هذا. شوف راهم لايحين في اخر ال map يجدك. يا حسرة، تخلطت، بس تخلط على بالكم. نطوروا هذه parce que تفيد، هذه ولا تفيدنا bien كاع. Bon، هذه وشنو هي؟ قال لك armor تزيدنا 10%. هذه rare luck ولا عندنا زهر، بصح weapon cooldown. انا حاب هذه، السلاح يولي، قال لك weapon critical chance. او حنديروا ال armor، قال لك نعطوها لهذا حتى وجدها واحد على بالكم. الحاجات الحمر واش هما؟ اوه، هو يقول لك هذه خير. نروح معليش نخيروا هذه. اصبر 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 اصبر، تلحش فيا هذيك الحوايج. نروحوا نشوفوا هذه، نشوفوا هذيك الزرقاء، اي باش تعطينا كلش. صح. اصبر اصبر، ما تضربونيش. وراهي الزرقاء، وراهي الزرقاء هذه. اي والله، او اس امشي. ايوا، زيدوا هذه ما عندناش صح. SMG نطوروها شويه، زيدي. ال shotgun نطوروها غير شويه. هيا bien، انا ملاح normalement، ان شاء الله نكونوا ملاح برك. هذا ماك دم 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 دم، c'est vrai c'est vrai. اصبر، نروح نشوفوا هذه. قال لك SOS signal كاين. المهم نروحوا لصاحبنا هذاك. الله، ضربني، ما ضربنيش الله، ما ضربنيش. هذا ما كان ورا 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 SOS تاعنا. نروحوا ليه شوفوا كاش ما يسحق باش نجيبوه معانا. نسحقوه، باينة بلي نسحقوه. نجيبو هذاك ال ingénieur. اي والله، ال ingénieur صاحبي، صاحبي وحبيبي. وجا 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 وجا. هذا تهلاو فيه، تهلاو فيه، تهلاو فيه. اصبر، نديرو له هذا صاحبنا. ماناش كيما الحلقة اللي فاتت، عبالكم كنا هاد الزعماء نقتلوهم بضربه واحده. يا جدك ما نكثروش معاهم، ما نطولوش معاهم اصلا. وروحوا للدم. ايوا، قتلناهم. اي هذه électronique هذه نسحقوها، باينة تاع تريسيتي، نولي نتيري هاك ما يلحقوناش كاع. صح، روحوا للدراهم هذه. الدراهم دوك ما عباش واش هي خدمتها، واش هي. وهذه هذه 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 هم hélicoptère، hélicoptère vraiment نسحقوها دايما. ولات المدى تاعها كبير. بصح دوكا باك نسحق هذيك تاع الاخر تاع المغناطيس هذاك، vrai نسحقوه. اصبر، هذه واش هي العفسة اللي ديتها دوكا؟ نولي ما عنديش ال stun، نولي دائما تيري، نولي غير نسبامي في الضربات. وها حبيبنا هذا اول مرة نشوفه. صح، نطورو هذه ما عندناش كاع نجيبوها. باش نولو نطورو فيها مع الوقت. وهاد الحاجة ندوها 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 باش نولو نتيرو bien. صح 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 صح، بالعقل بالعقل بالعقل، هذه مانيش عارفها باللي تجيني درك هنايا. هاد الحاجة وشنو؟ قالك dodge chance، ability duration، ability. هذه تجي هذه مليحة، واللي عندنا ال ability باش نقدروا نديروا واللي ما نقدر زعما نقدروا نتفاداو الضربة، فهمتوني؟ هذه كنت نحوس عليها كاع، هذه هي تاعي انا كاع، هذه هي اللي نحوس نطور بها الخدمة تاعي ونطور بها العتاد تاعي، parce que مش متطور à ce point. هات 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 هات. bon هذه non، نطور ال SMG، نطور هذا مش متطور نطوروه، وهذا ما كان ما درناش. اوه هات لي هذه، هات لي هاد ال shotgun نسحقوه، ال shotgun تاع تريسيتي هذه عيطوا لهم. اصبر نروحوا لهذا الصندوق هذا يعطينا abilities وحوايج ملاح. شو يقول لك؟ the doubles of not ammunition. اوه هذه مليح، يولي عندنا ال ammunition ما يخلصش، زعما يتعدى الوقت باش اكون فاهمين. دي هذه شحال الخرا هذه. اصبر اصبر اصبر، هادو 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 اللي نخافهم، هادو اللي يخرجوا من شكون اللي يتيري فيه؟ اصبر اصبر اصبر، مانيش حاب نموت، مانيش حاب نموت، اصبر اصبر. هذه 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 بالعقل بالعقل عليا، بالعقل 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 بالعقل. الدم تاعي راه مش حاجة، اصبروا. اعطونا الدم دم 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 دم. شوفوا شوفوا، والله غير راهم غاشي، والله غير راهم. او الدم راه كاع في اخر ال map يا l'équipe. على حرب ذي راهي صاريه. عطونا achievement، لازم نروحوا للدم هذاك. اصبر اصبر، قول لازم ما يمسوناش كاع. شوف مادام الحالة راهي هادية، هذه هي الفرصة تاعي باش نروح. دم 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 دم، ضرب ضرب ضرب. ربي ايوا، هو الدم هو الدم هو الدم هو الدم. اعطينا الدم، طلعنا شوية. اصبر اصبر اصبر، بالعقل بالعقل بالعقل، اعطينا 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 اعطينا. اصبروا تشوفوا. قال لك increase health spawn rate by. او هذه نحوسوا على الدم، نحوسوا على الدم. قال لك هذا يخلي الدم يكون عنده فرصة باش يكون دائما في ال map ب 50%. تسمى قضية دوك نلقاو الدم. او الحجرة هذه جايتني. شحال نديو هذه؟ هما تعاوننا شوية باش وعطينا عطينا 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 هذه، عطينا ندخلوا فيهم دركا كاع كاش اللي توشينا. وهذه هذه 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 هذا. اوه عطينا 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 هذا الجوهرة. هاتنا الهليكوبتر، parce que الهليكوبتر غيتعاون فينا يا l'équipe، والله غير غيتعاون فينا ال maximum. والدم تاعي راهو zéro، انا قريب نموت بعيد الشر. موسى على الدم l'équipe، دم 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 دم، عطينا الدم. وين راه الدم؟ عطونا الدم يا l'équipe. انا حوس على الدم، متنا. عندناش الدم، ما كانش عندنا الدم. الله ما علاه هذا الزكارة pourquoi؟ والله ما هي ما يشترج لها يزح. طورنا الشخصية تاعنا، نروحو back to menu، راح ندير لهم upgrade ومن بعد نجي نرجعوا لهم نوروهم التمسخر تاعهم. Upgrades، bon en général عندنا 8. واش حنطوروا؟ هذه وشنو هذه؟ قال لك weapon attack speed، اعطينا واحدة. زيدي ماناش مطورينها كاع. Bon عندنا 4، بقاو لنا زو. كاين حاجة ماناش مطورينها كاع كيما هذه ما نقدرش، كيما هذه، هذه ثاني ما نقدرش. هذه اي max حنطوروا هذه، بقات لنا زوج. هذه بقات لنا hit cost 3. هذه وشنو اصلا؟ Increase، هذه ثاني مليحة. Decrease time needed to ability to reload this. هذه وشنو؟ Increase damage of offensive abilities. هذه وشنو تاني؟ Increase duration of time powered such as killing freezing stone skins. هذه ما احتاجوهاش pour l'instant. Increase the amount of strategy point gained by survival. حسوا عدم يا جماعة احنا اصلا. هذه وشنو؟ حاجة ما تفيد بالكم، خلوها والله نزيدوها ما على بالي. روح هذه صوت عندي 7. حوس على حاجة تفيد. هذا هو max، c'est bon. ما عنديش علاه، ما عندي علاه. هذه وشنو؟ Exod loads his weapon with special ammunition that allows such bullet fill to. هذه مليح. اعطينا من هذه، هذه نحبها تانيت. صار دوك مازال عندي zéro اصلا. روحوا لل tank، اعطينا واحدة من هذه او هذه وخلاص. ال engineer هذه ما عندناش كاع منها، نسيوها. او هذه شحال؟ ثلاثة، هذه بثلاثة. روح اعطينا هذه. ديروا start للمرة الثالثة. Bon، حنبداو حنسيو هذا باينة. و يلا شنو نسيو هذه؟ هاي نقدر كاع نحطها مع بالكم، هذه نسيت ما درتهاش. هيا روح بسم الله، نعاودو pour la dernière fois ونشوفو روحنا لا تطورنا ولا لا. لا ارواحو كما قلنا كما العادة لازم نبداو بال grenades après ساهل. في ساعتين المهم عطانا دراهم. دراهم شحال نديرو بها درك؟ ولا غير دراهم درك ما باليش واش هي خدمتها هذه كيف. اوه قراني حشرت. اوه شنو هذه؟ اوتوماتيك فهمتش. اوه حطت هذه، لا غير مليحة هذه. Grenade. نقعد هنا، أنا قاعد هنا يا l'équipe، مانيش رايح. هذه مليحة نطورها وكاع تولي خير وخير كاع. قال لك SWAT loads his. مليحة هذه. وشنو؟ علاش راحت؟ علاش راحتي؟ ما فهمتش. واه. بدات تجيني هذه. بس علاش تروح لي؟ ما فهمتش. Grenades. بس علاه راحت لي؟ ندير في بالي تقعد. هاي عاود ولات، هاي عاود ولات، هاي يبيا. هاي والله. طوروا فيها، طوروا فيها. اوه وجا صاحبنا. ايوا بالعقل، بالعقل عليه. نديو ال engineer باينه. اهم grenade باينه، ال grenade. ايه بالعقل، بالعقل عليه، ما تضربونيش. اوه خرج الوحش. ايه صح، واش حنديو؟ ال grenade باينه. اوه هاي اصبر نديو الدم. اذكر دمنا ناقص، دمنا ناقص يا l'équipe. عطينا هذه باش نولو نتيرو bien. اوه جات، او جا صاحبنا. خرج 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 هذاك الوحش. وصندوق صندوق صندوق صندوق. نطورو هذا parce que عنده نسبة شوية مليحة كي يتطور. Bon بين بندي هذا هذيك شغل الأصول راكم فاهمين، نبداو بيهم. دوك مازال ما درنا l'hélicoptère parce que l'hélicoptère نسحقوها و c'est mieux باه ندوها. ندو هذه ما عندناش parce que اي نقعدو هنا. اصبر اصبر اصبر، نقول انا حشرونا شويه. اصبر نقعدو عند هذه ارواحنا، نقعدو هنا. انا ولينا ملاح شوي. لا اشتيت نهدر كاع. اروح هليكوبتر. اصبر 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 اصبر. اي والله اصبر اصبر، بالعقل بالعقل بالعقل. اوه دراهم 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 دراهم. صح صح صح، ندوها الدم. اروح تشوف دمومات. ضربونا ياك، ضربونا بين نسيو هذه، بداو يضربوا فينا، بداو يلوحوا في يديهم علينا. هذه ما نحبهاش، وصح ما نحبهاش. وهذا ال map غفيف غفيف جدا جدا، مش غير شويه. ساتوها بال enemies اللي راهم فيه يعيو، شحال يعيو. ال grenade تاع تريسيتي شحال سامطين. ايوا راحوا للدم. ايوا هكذا ضربونا صحيت. واي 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 واصبر صحيت. نديو هذه باه تجي تولي تجينا بسرعة جدا parce que نسحقوها. تقتل مجموعة من الوحوش. وهذه هذه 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 روح روح ضربني. باينة باللي rapid fire لي انا نسحقها. وهذيك تاع المغناطيس تسحقها، بصح الله غالب جينا كاع من طرف الدنيا على جال ذاك الدم، بعد نعاودو نولو. لا لا، ايوا عطانا شوية دم، بصح نقول نقصني ولا شحال نقصني انا ما فهمتش. كان لازم نعاودو كاع نوليو، الله غير بزاف يا جماعه، لازم كاع دوك نعاودو نوليو باش نروحو نديو. لازم نعاودو نحطها اوتوماتيك. والله غير هذه تفيد، والله غير تفيد مين ذاك. انا عجبتني هاي، عجبتني يعني ما نكذبش عليكم، parce que تفيد، كما جيت تفيد ما نحطهاش. هاي ال pistol ندوه، وثاني حاجة واحدة أخرى حتفيدنا بإذن الله تعالى هي كي نكملوا ال upgrade تاع السلاح ياك حيعطينا سلاح واحد اخر جديد. ايه اصبر، وش هي الحاجة اللي ماناش داير لها upgrade؟ اصبر ندير لها هذه upgrade، هذه upgrade باش يعطينا سلاح جديد. ما عطاناش، هو عطانا، ها هي bien. Bon درك لازمنا نروحو لل map، لا للجهة الأخرى من ال map. الحمد لله يا ربي جانا. تيري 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 تيري، تخليناش هكا. انا ربعة دوكا نتيرو وهكذاكم والو. ما فهمتش انا والله ما فهمت، والله ما فهمت. السوفوار انا قاع ضعاف يا جدك، وهكذا كل كوبتي. خرجت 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 خرجت، خاطرك تضربنا يا جدك يا جدك يا جدك. بالعقل بالعقل بالعقل، نهربوا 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 نهربوا، خير لينا. انسحاب انسحاب، مش بالعكس لازمنا شوية ننسحبوا شوية au moins، ماشي معناها ضعاف صح، ماشي زعما ماناش شجاع، ها ماشي معناها ماناش شجعان، كون فاهمين. علاه هي يغلقوا لنا الطريق هادو، نقول barrage يا جدك. هاي 5 دقائق، بقاو 5 دقائق ونربحوا l'équipe. نسيت كاع باللي لازم الوقت نقعدوا هنا شوية parce que عندنا. اوه هاي جات صاحبتنا. اي والله ملاح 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 شوية. هم grenade، لازمنا نروحوا للدم، لازمنا شوية وما نزيدوا شوية دم، وما باش ما نقعدوش شغل دايخين وما على بالناش لان رايحين نربحوا ولا لا. لا اي خرجت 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 هذيك الدودة، خرجت خرجت خرجت. اصبر ندو هذه بان نولو نتيرو bien، نولو بالسرعة نتيرو. هات هات الدم، هات الدم، دم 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 دم، دم. كاين زوج دم، هيا bien. نروحوا لهذاك صخيب روحي قتلتهم. SMG ماهيش قوية، نقووها. نصبر نزيدو ندو شوية منا باش نروحوا لهذاك الدم، parce que الدم c'est لازم علينا، لازم obligé علينا. اصبر ندو منا هذا الخير الله يبارك كاع، تعاوننا مليح هذه على بالكم. اي خرجت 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 الدودة هذه، خرجت الدودة، الدودة، الدودة. لا، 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 مش عاوز الدودة احنا. شوية دم. شحال نكره. اصبر نروحو ندو هذاك الاخر، هذاك المغناطيس باش يعطونا الدراهم هذو اللي هم مليوحين كاع في ال map هذاك، باش نطوروا شوية الحالة تاعنا. اصبر نمشيو. دوده جات، الدودة جات، الدودة، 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 مش حاب الدودة انايا. ال shotgun نطوروها. ايه على حسابها في اخر ال map، ماشي غير في ال map، في اخر ال map. اعطينا الدراهم صح. هذا مش مطور، زيدو. هذه ماشي مطورة، level 4. هذا مكا تما لازم نعاودو نروحو تاني من اخر ال map. لا غير انا نقول انا نروحو ونجو المترو في ال map يا جدك. صح 8 دقائق لنا 20 minutes باش au moins نربحو ونكملو هذا ال map ونروحو لل map الجاي. اي والله روح روح روح، خرج لنا يا جدك. Ability critical damage، critical damage، weapon cooldown، movement speed. هو ال movement يا جماعة لازمنا نجرو، نمشيو غير بالعقل. وانا هذه مقلقتني، نمشيو غير بالعقل رانا. ولازمنا نروحو لاخر ال map ثاني باش ندو الدم، parce que الدم تاعنا ناقص. مانيش حابهم يتوشوني. اصبر نروحو لهذا الصندوق مادام قريب لعندنا، هما باش يعاوننا في الطريق. هم عندنا برك وحده، عندنا برك item واحد لازمنا دوكا نجيبوها مليحة. قال لك restore than 3 times as much health. هم ندو ال health، ال health هو اللي راه عندنا problème معاه، حاجة واحدة أخرى والو. بومبا. اصبر ندو هذه نولو نتيرو bien، نولو نروحو direct للدم. اجري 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 اجري. صح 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 صح. في ساعة الحق للدم يا جدك، شحال طولنا. ايوا طولنا الدم. دركا عندنا زعيم راهو وينا في ال map، راكم تشوفوا فيه احمر. والله غير في ال stage الاول كنا انتي كي جدك الوحوش والزعامة هادو كنا نجوزوهم هاك direct. هكا لازم نروحوا للصندوق هذا حبيبنا تاع Silent Hill. مين راك جاي؟ ايوا اصبر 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 اصبر، بالعقل بالعقل. مات. bon طوروا هادي، هذا يتفيد شوية او ما تفيدنا هذيك تاع دير شوية damage، ماشي حاجة كبيرة mais دير damage، ماشي ديما ديرش كاع. اصبر اصبر اصبر، ضربونا جوج ضربات، لازم هذيك الضربة ما يضربوها لناش. خرج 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 هذاك الوحش هذاك ما نحبوش. هاتنا هاد الدم سحقوه يا. ايوا ها انا full health. وين نروحو دوكا؟ نروحو لهذاك الصندوق باش يعطينا item، ال item يفيدونا. راكم فاهمين؟ 10 دقائق، عطنا 10 دقائق وحده اخرى ونربحوا باذن الله تعالى. الصندوق راهم سامية ولا ما نشوف فيه؟ صح قال لك receive cash، ما نسحقوش الكاش دوكا. Defeating a boss enemy activated. هكي هذه مليحة، هذه نشوفوا. قال لك تقدر تقتل الاخر هادو. اللي ضربني ياك والله ما يحشم، اللي ضربني دوك تضربني انا جد باباكم، غلط. واش حنديرو؟ باينة باللي تاع تريسيتي هذا. اصبر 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 اصبر، راني غلطت غلطه ياك، راني حاب نريكوبيري، حاب نراترابي الغلطة اللي غلطتها. وقت اخر SOS، روحوا له وقدامه صندوق و même temps. صح قال لك هذه electrified enemies now have a chance to transfer، وهذا يقول لك باللي مليحة، يقول لك magnet power and also collect military training for health packs and type. هذه يقول لك هذه normalement مليحة parce que قريت قال لك تقدر باينة باللي انت هذه normalement مليحة والله اعلم. على حساب واش قريت قال لك تقدر تكوليكتي. اصبر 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 اصبر، خلطت الحالة بالعقل شوية. اصبر راح نكوليكتيو الدنيا شوية. ايوا اصبر نقتلو هذا. جدك ولا واعرين. علاش راكم وليتو واعرين؟ مانيش فاهم انا. هم باينة باللي هذه ارواح. اصبر نروحو نكوليكتيو ولا نديو هذاك المغناطيس. اصبر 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 اصبر. ايوا طرطقو. نروحو نكوليكتيو هذاك المغناطيس ونزيدو ندو الدم parce que دمنا ناقص. ايوا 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 اروح اروح اروح، اعطينا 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 كوليكتي كوليكتي. صح. Operation planning modify no نتحوس عليها هذه. Weapon countdown، weapon critical damage، ability duration. هذه مليحة نديروها لهذا parce que هذا عنده حاجة مليحة. هذا ثاني نسحقوها. هذه no SMG نطوروها، هذه نطوروها. تاع هذاك ال engineer والله غايفيد، يفيد مليح كاع parce que يطور عنده واحد الامورات تفيد، فهمتوني؟ surtout هل البومبا تاعو تاع تريسيتي هذيك مليحة كاع. واش كاين؟ شوفوا شوفوا الله يبارك. هاي جات هذيك اللي ما نحبهاش. قال لك the horde evolves. ماناش متطورين يا جماعة، مازلنا ماناش متطورين الحالة مليح. نشوف هذا الخط، هذا الخط هو اللي راح يعاوننا مليح كاع. صح صح صح. اصبر اصبر اصبر. كاين الدرع، عطينا الدرع، عطينا نصدموا فيهم شوية. اصبر ندو هذه ثاني. قال لك weapon critical damage ولا ability cooldown reduction. نروح معليش نديرو critical damage، نديروه لهذا، هذا parce que عنده عفسه تاع spam. اي راح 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 بدا الدرع. اصبر نروحوا لهذا الصندوق. 13 دقيقة رانا l'équipe، 13 دقيقة ماشي حاجة، ماشي حاجة mais bon اديناه. Bon واش حنديو؟ قال لك opening item chest responding signal and critical is now instance. هذه damage to basic enemy to ما فهمتش 30%، وهذه gives a 50% chance for the ability activation to reduce the next cooldown by half. قال لك plus 10 max HP every time you defeat 100 basic enemies to elite enemies on. It doesn't kill you, it makes you harder. Actually not a crew but still a bar bears. هذه يقول لك مليح، اروح وما على باليش نشوف. يقول لك باللي recommended for you، راكم فاهمين، حاجة مليحة عليك. هذه باينة هليكوبتر، وهذا ما جاي يقتل ما عرفوا باللي حاجة مفيدة جدا جدا. هذه وش هي السبة؟ هذه وش هي فايدة military training؟ وش هي؟ هو وش حبيبنا؟ اصبر نروحوا ندوا الدم من الجهة اللي هاي من هيه، نحوطوا لهم ومن بعد نروحوا لهم ندوا الدراهم. روحوا منا منا. اوه اروح. شوف الحاجة راكي يتبع فيها، شوفوا شوف. ولينا سريعين جدا جدا. موتوا موتوا موتوا. صح صح، الدم الدم الدم، اعطينا الدم تاعنا، الدم تاعنا وين راه؟ اي والله. تيري تيري فيه، تيري في هذا الدودة هذا اللي خرجت. صح صح، اصبر تيروا في حبيبنا هذا. كاش ما عطاونا حاجة زيادة، كاش ما عطاونا والو. هذه مليح، هذه طورناها الماكسيموم ولات. ما باليش واش هي، واش طورنا فيها exact، mais apparemment قال لك ولات plus précis. وين نروح وين نروح وين نروح؟ اصبر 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 اصبر، دخلنا في معمعة. وين حنروح؟ اصبر دقيقة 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 دقيقة، ما تحشيليش، اصبر اصبر اصبر. هذه تسلا مليحة، تسلا هذه ان شاء الله تكون مليحة، ما عادش غلطنا برك فيها. Pump action هذه ندوها، بدلنا السلاح على حسابها بالكم. اصبر نروحوا لهذاك مالا، روحوا للصندوق. واش حنديو؟ هذه يلا. يقول لك بلي هذه recommended for you، راكم فاهمين، تما لازم ندوها. شوفوا يا جدك، بقات 5 دقائق l'équipe، دوكا ما كاش كيفاش نخلوه مجال للتمسخير وكاع. نروح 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 نروح. طوروا ال SMG، طوروا ال SMG هذه، نروحوا للصندوق هذاك، نروحوا نشوفوا الصندوق واش يعطينا item جديد. وقيلا ندو هذيك تاع الميل تاع بالكم، هذيك تزيد ال health، قالك تزيد لك 10% health اذا قتلت. اذا عطاوها لنا قبل ما عطاوناش bon عقدنا حاجه اخيره، قال لك every time you receive damage you gain attack speed bonus for 5 seconds. وهذه قال لك gives a chance to stun basic and elite enemies and weapon hits. The chance is higher for slower hitting weapon and survival. Picking up your time power also gives you a random time power of another. وهذه قال لك time power duration and lifetime. Time waits for no zombies. أو هذه ثاني مليحة، هذه ثاني مليحة ثاني. لا لا ماشي هذه 5 no. هذه قال لك تعطيك الفرصة باش تقدر دير stun. والله ما على بالي هذه، والله هذه والله ما على بالي نديرو هذه، parce que هذه apparemment c'est bien. قال لك تقدر تحبس ال enemies انهم يكونوا، تقدر تحبسهم، راكم فاهمين، تخليهم شي يكونوا هكذا ضدك، ماشي والله ما على بالي. المهم تخليهم شغل يحبسوا، راكم فاهمين، ما تخليهمش يصدموا ليك directement. اوه grenade launcher يا جدك، ما تمسخاش grenade launcher، لا غير مليحه grenade launcher هذه. بدلت له السلاح يا كيف عبالكم، عبالك اني خايف راح يغلط، بعيد الشر، ان شاء الله ما غلطش. هذا ما كان. إيه فوضى يا جدك، اي نسمع غير في ال bombardage يا جدك، والله غير كارثه. او دم، عبالكم غير نشوف الدم نروح نجري ليه، tellement ولات عندي. وليت نخاف يجدك من الاخر، نقول الدم دوك كاش ما يصرالو. ايوا ديت الدم رجعت. نطورو هذه باينة باللي parce que سلاح جديد لازم نطوروه. مبقاش بقى 3 دقائق ولا 4 دقائق maximum ونربحو ان شاء الله باذن الله. تبع غير الطرطيق يا جدك. واش حنديو؟ ability damage باينة، هذه باينة parce que سلاح جديد قلت لكم لازم نطوروه. ايه نقصت دمي ال maximum كي دخلت في بيناتهم يا جدك. ايوه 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 بالعقل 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 يا l'équipe، بالعقل بالعقل، كل واحد حيدي حقه. دم دم l'équipe، اعطونا الدم. ولا شوف مش يموت هذا، وراه الدم، سمعت الدم. وين راه الدم؟ وراه الصندوق هذا وش يعطينا ان شاء الله؟ والله ما على بالي شحال. نقدروا نبدلوا حاجة، راكم عارفين. هذه مليحة، هذه قال لك health، هذه depot of your more attractive magnet pause and also collect military training. هذه defeat bring damage of basic enemies. هذه وشنو؟ The first roll هذه ما تفيدنيش. قال لك enemies you have chance to transfer. قال لك receive cash from any source that key skill. ما يسحقوهاش reroll. وهذه يقول لك defeating and reload your weapons and gain 24. هذه مليحة. لا هذه قال لك 5 برك. Heavy metal spawn gives chance to the ability activation to reduce next cooldown by half. ما حاجة ما تفيد. Skip. ما عجبتنيش. أنا ملاح هكذاك apparemment. علاه واش نطورو؟ هذه كاع مش مطورة، نطوروها. زيدو هذه نطوروها parce que c'est ناقصة الحالة شوية. بديت نشوف اللي عندنا ثغرات في التطوير تاعنا. بقات 2 دقائق ان شاء الله ونكملوا هذا ال stage هذا المرنك. ماتوا ماتوا ماتوا. اوه ما كان حتى حاجة منا. اوه صدمت فيهم يا جدك. نطوروا هذه، هذا نطوروه. زيدو هذه rare armor، ندو ال armor باينة قعدت هكاك. Armor حاجة مليحة لينا. زيدو magnet mount pick up range. هذه تزوج برك نطوروها، خلوها 3. شحال بقات؟ بقات دقيقة c'est bon ربحنا خلاص. دوك ما عندناش علاه نزيدو نطورو، علاه نزيدو نديرو امورات وكاع. 20 minutes c'est bon ربحت. قال لك the level 6. وشنو ربحنا؟ يا bien كي ربحنا. You succeed، you succeeded plutôt. شحال درنا؟ شحال قتلنا قبل ال zombie؟ Time survived 20 دقيقة. الزومبي دير 7560. زومبي قتلناه. Continue. نشوف شحال طورناهم. هذو 3 هما اللي راهم منجحين لنا الحالة. بالكم back to menu. شوفوا التطويرات اللي نقدروا نديروهم parce que على حسابها عندنا تطويرات ملاح. Parce que طورنا درنا دراهم بزاف. دراهم هذوك وين راهم؟ انا حاب نعرفهم وين راهم هذوك دراهم. عندنا 15 نقدروا نفتحوا هذه no، وهذه ما نقدروش نفتحوها. المهم هذه وشنو؟ هذه ندوها تاع الدم. هاي والله. زيدوا هذه ندوها، هذه ندوها، ندوها c'est bon soit. حاجة ما تفيدها بالكم. ما عجبتني وما عجبونيش. هذه هذه هذه. هذا مليح مليح. شحال بقى؟ بقاو زوج. ندو هذه ال tank. Bon هذه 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 كاع ندو وحده وحده وحده، راكم فاهمين. بقات وحده. المهم ان شاء الله تكون عجبتكم الحلقة تاعنا تاع نهار اليوم. ما تنساوش ديروا like وتابونيو في la chaîne، وقولنا في les commentaires واش رايكم، واش راكم حابين نديروا في الحلقة الجاية ان شاء الله. ما تنساوش ديروا like وتابونيو في la chaîne، نتلاقاو في الحلقة الجاية ان شاء الله. قبل ما نبداو ما بقناش بزاف على 500 مشترك، اشترك.